शारजा में जश्न आज़ादी तकरीब अल-साहिल अल-अरबी अमराती शख्सियात की तरफ से भी यौम आज़ादी की मुबारकबादें। शुरका ने सब हिलाली परचमों के साथ वतन से वालिहाना मोहब्बत का भरपूर इजहार किया। मेहमानों का कहना था वतन से प्यार है और दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करने और वतन का मुस्बत इमेज उजागर करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। والسلام على أشرف خلق الله النبي الأمي محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم من دولة الإمارات العربية المتحدة بنقول للشعب الباكستاني هم شركاء الوطن، هم بنوا معنا الوطن. نحن ننعم في دولة لا نسمع فيها أبدا قط عن عنصرية ولا فرق بين عربي ولا أعجمي، وآخر ما نسأل عنه هو الديانة أو اللون أو العرق أو ذلك. لكن احنا في دولة الأمان مؤسسها صاحب السمو الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان. وطبعا في المجال ده ما يفوتناش مسؤول المكتب الإعلامي في شرطة الشارقة السيد عبد اللطيف. تفضل معنا القاضي السيد عبد اللطيف القاضي مسؤول مكتب الإعلام في شرطة الشارقة. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اليوم باسم دولة الإمارات، دولة السعادة، دولة القانون والتسامح، نهنئ الشعب الباكستاني بمناسبة عيد استقلاله. وهذه يعني الفرحة ليست فقط للجالية الباكستانية، بل هي لنا نحن كأبناء دولة الإمارات، أبناء زايد الإنسان. زايد حينما أسس هذه الدولة وضع لها خارطة طريق مميزة أن تكون العلاقات مع الدول العربية والإسلامية والصديقة بأفضل الحال. طبعا احنا اليوم من خلال هذا التجمع في إمارة سلطان العلم والثقافة إمارة الشارقة نتواجد مع الإخوان وعدد من الجالية الباكستانية التي تحتفل بعيد استقلالها وفرحتها بهذا اليوم كما يحتفلون معنا باليوم الوطني. نحن أتينا اليوم أنا والزملاء لكي نحتفل معهم ونهنئهم طبعا ونشعر معهم بهذه الفرحة لهذا اليوم الجميل. كما ذكرت لك في البداية، طبعا دولة التسامح، دولة القانون، دولة الإمارات لا تفرق بالأصل أو الجنس أو الديانة. نحن نسير على المنهجية التي وضعها زايد لنا، وهو سيدي سمو الشيخ محمد بن زايد وسمو الشيخ محمد بن راشد يسيرون على هذا النهج. ودليل على ذلك أن تكون دانت الدنيا دبي هي العاصمة العالمية للسلام والتسامح. ونحن فخورين أن نكون أول دولة في العالم صدرنا للعالم كل أن نثبت السياسة المعمولة بدولة الإمارات من ناحية القوانين والتشريعات، أن يكون لدينا وزارة التسامح، وزارة التعايش، ووزارة السعادة. فهنيئا لكم في جمهورية باكستان هذا اليوم، وإن شاء الله كل أيامكم تكون أفراح، ونحتفل معكم بعد 3 أشهر باليوم الوطني لدولة الإمارات. तकरीब में फनकारों ने मिली नगमे पेश करके हाजरीन से दाद वसूल की। इस मौके पर अमराती शख्सियात ने जश्न आज़ादी का खुसूसी केक भी काटा।